مايك. فر كل الفوق. شيء مايك 6 راح تفرتك، فريت 10 مرات. عمري فر الجوا. 100. يا علوش هسه جايك. تمام، يلا وردات فروا الفوق. بس خل اعطيهم الدرع واروح. خاف عيب، فروا لا الجوا. يابا. فروا الفوق. هذا الدبل. تعال. كفو عليك. مايك 6، انا يلا مو قلت لك مايك اغار 4. عليك، اكتب 5. بس خلي تفر مايك 4، مايك 4 فري. حلو. يعني أنا أعرف راح الدرع ينزلون. الفوق وانا اترخص. أنا أدري بيهم راح ينزلون والله. ترخص البنية ما لعبت، طونا عطوة. وعد الشمري نورت. هاي عشقق زهراء. وعد الشمري تلعب؟ لا. وعد الشمري يقول أنا هاي شنو ما حد صعد. هلا هلا هلا، ربحنا يا هاي شبيش مايك 4. الرجاوة. خوش روم كلهن حساباتك. هذني هسه البقى نجاوب التكس كلهن حساباتي. الرجاوة. فر الفوق. شنو الجو؟ لحظة لحظة لحظة، الفوق يفرون الفوق. بس خل تصعد هاي البنية، فروا الفوق. ما ادري ولد ما ادري بنية. هذا ولد لو بنية؟ بنية. اوكي عبالي ولد. فروا الجو. كلهن مال بنات. ليش؟ لان اذا يطبون الولد ويشوفون حسابات بنات موجودات بالتكس هواي، فذولا تتشك يبقون يقولون ذولا ذني بنات. فهمت الخطة؟ يلا ماري توم. احا احا احا. فري ماري. الله شاهد لو تدري ايش قد يدزوا لي طلبات صداقه، ناس هنا أنا اعرفهم فر الفوق، بس هم ما يدرون حساباتي. الله خطيه. مصطفى اغسلها هسه، اغسلها. شوف الدين مالها برضه. يلا مايك 2 3. شوف الدين خاف نقصها. قبل شويه واحد طب انا جاي ادخل هنا قبط نقاط، طب واحد يزحف، قلت له اقول لك ترى ذن حساباتي كان يشرد. على البلاك خاف تنطفي بيها. خير الله. يلا ماري. يقول لك اني دزيت بوسه بالغلط. عادي يا روحي، شوف اني هم راح ادز بوسه والله كريم، يجوز تجي يجوز لا. يلا مايك 7 عندك قصف، منو تنزلين؟ حبيبي مايك 1 سلمنا على خالتك شوية. فر الفوق. ممكن نبوس؟ فر الفوق. يلا زهراء. يلا مايك 2. ممكن نبوس يا بنية؟ شنو هالصورة هاي الحلوة؟ فر الجو. شنو هالجمال هذا؟ عم الخاطر هذا الجمال. الكم الدرع على الجو. فر الفوق. حلو. مايك 2 طق الدرع. مايك 4 ينزل. علي تعال صعد. عليكم السلام. هلا علي، هلا بشيخ علي، رد جاوب. يلا ماري وردة توم. تمام، فر الفوق. يعني ليش يخلوني كفو؟ شوف القصف، خلي يفرون الفوق وشوف القصف. بس خل ابدل الصورة لحظة. تمام، بس خل ابدل الصورة مال ال room، بس خل اطشر عرض البرنامج باي الصورة. تمام، يلا مايك 7، منو راح تنزلين؟ كتمت يمكن مايك 3. ترخص فر الفوق، لا تضرب حسابك بالعكس. لا لا يا روحي، لا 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 حياتي، انا متعود فدائما يعني متعود. كفو مايك 3. صديقتي وسلمين على خالتك يعني اذا ما صير زحمه. يلا علي، يلا حبيبي مايك 8. يلا توم. علي ترى هذا التاير اللي حاطه براسك اطشره، اقعد راحه. يلا توم. يلا حاط tire اكبر من tire التريلا. يلا عيني فروا لفوق. يلا مايك 4. تمام مايك 4، عندك قصف، عندك ترجيع، وعندك تنزيل، والخيار بيدك، وانت مخير وبكيفك. مايك 8، اسأل من على خالتك حبيبي. لا تسوي زين، لا تسوي زين ابد، لا تسوي. يلا علي، يلا مايك 1. تمام، ارجع علي فر حبيبي. تمام، ارجع علي النوب. تمام كفو، بس لحيضة لحيضة. تمام نرجع عاشق، اعطيني مكانك شوية. صعب، صعب يعني، بما انه انا امون عليك وكذا فرد جوا. لا عادي، لو عايزنا بنتك مساعدها. لا يا روح، لا فر. نزلت تتشا مايك 8 وعلي. لا لا عادي. حلو مايك 5، هذا الحلو. طق الدرع فر الفوق. ما طق الدرع والله، مايك 5 طق الدرع والنجف. يلا زهراء. تمام عاشقة صادي، ترخص مايك 7. فر الجوال فر. صدق مايك 6 خير من وراء عقاله. تمام عقاله بيناطي. أنا عندي قصف. انا ما راح انزل من عندكم، راح ارجع، راح اصير حباب ورا الفوق. يلا يا مايك. حلو، عندكم قصفات اثنين، مايك واحد، مايك اربعة. حلو، سبعة ستة ترخص، يعني نبقى انا ومايك خمسة ناخذ الدرع. يلا صعب. مع الاسف عليك، فستان ما نبهر، والله فستان ما نبهرك. شوف، بما انه احنا بقينا اثنين لازم ننزل من عندكم. تمام، فروا الفوق. عشاء. تجيني الجواز ويزر، حلو، اهلك ما يدرون. تمام، يلا صعب. يلا كفوش، مايك أربعة. بيبي صادي عاشقة، صادي تعال. هذا الصورة، هذا الصورة مالتنا. عيني. الصورة مال ابني. يلا عشق. عشوق كفوش، هذا كفوش ما فر بعده. تمام، يلا صعب. فر الفوق. يلا يا صعب، ناخذ الدرع من عندهم، نقدر؟ رب لا اخذه، رب لا اخذه. هاي روحي. تمام، يلا مايك أربعة، عيد فرتك. لا لا، نقدر، عندنا أمل. فر الفوق. يا ابو خجلتك، يا ابو خجلتك. فر الفوق. عم طلعوا قصف واخذ الدرع. فر الفوق. يموتون جهال أربعة ثم أعطيك. تمام، اني انزل؟ منو اللي ينزل هسه؟ خمسة. مايك خمسة. بروح امك قول امك ثمانية ما تنفصل، بروح امك. فروا فروا، اخذ الدرع من عندكم، ما لكم علاقة، فروا. خوارتي ملاك. يلا مايك أربعة، لو أنت لو أنا أخذه منك. كفوش طني يعني من رخصتك، تقدرين تاخذينه من عندي. أطلق غير. ما تقدر علي، ما تقدر، ما تقدر، الي الدرع ما تقدر. 95 سنة ألعب بهاي اللعبة. طبعا أنا رحت أريد أصعد البنية بمكاني، بس يلا راح أرجع أبوسك وأروح. انا بدي اقول لهم كلمة. تمام، خل ارجع اصعد. ولكلكم صرتوا والمشيوخ ما بدكم الشيخة يا فروخ. فر الفوق الدرع جوا. اورت مايك 8.